ومن أصعب الحاجات اللي بتواجه البني آدم إنه يشيل هيمنة ربنا من الهموم. الله مهيمن على همومك، كل همومك في إيد ربنا سبحانه وتعالى. لو نجح الشيطان إنه يرميك في معركة الحياة لوحدك من غير ربنا في قلبك يعني، وإحساسك بتدبير ربنا لحالك، هموم الحياة هتاكل السلام النفسي. لأن كتير من الأوقات ما بتهجم عليك أحزان الماضي وتصرفات غلط عملتها قبل كده، وحد أذاك وما انتقمتش منه فتحس إنك أنت ضعيف، وخيانة حصلت في الماضي تحس إن الناس كلها جاية عليك، فربك يقول لك ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. ده في السيناريو بتاع حياتك، في القدر، ده من عندي من فوق. ده بجد يا رب من عندك؟ يعني ده في قصتي؟ طب خلاص، ما ده من عندك خلاص. إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا. كفاية أسية وحزن ياكلك وياكل السلام النفسي اللي جواك. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتني خالص من الفيديو اللي فات. جبت لكم بفيديو جديد النهارده، يا رب يعجبكم. بصوا بقى، بصحى من النوم كده الاقي جوزي جايب حاجات، جاب بصل وجاب بطاطس، بس الصراحه ما قاليش على الاسعار. مش عارفه، انا سمعت ان البصل ب 14 جنيه، فحد يقول لي كده في التعليقات عشان انا عايشه في يعني في اهل الكهف كده، فمش عارفه الاسعار الصراحه. بقى لي فتره طويله جدا ما بنزلش، ونومي اللي ملخبط ده مدمر لي حياتي خالص ومزهقني في عيشتي. وعارفين يعني طول اليوم، عارفين يعني دايخانه كده، وحاسه ان عندي هبوط، ما عنديش قدره خالص ان انا اعمل اي حاجه في البيت، ما عنديش طاقه خالص ان انا يعني. بيقولوا الساعه بتاعت بالليل دي بتبقى احسن من 100 ساعه في النهار. فغير بقى ان انتوا طبعا حالكم واقف بقى ومش بتحسوا بالنهار. انا بنام الساعه كام؟ الساعه 10 11. فادعوا لي كده اهوت ان انا اظبط نومي، لان تظبيط النوم ده عندي اضخم من فتح القسطنطينيه. عارفين فتح القسطنطينيه دي ايه؟ مش عارفه هي ايه، بس عندنا بقى اضخم من، يعني حاجه صعبه جدا، بعدله بالعافيه. فلازم بقى افضل صاحيه كده يومين بطولهم او حاجه، بس يعني الوحش عندي بقى ان انا بيجيلي هبوط. اما بفضل يعني فتره طويله جدا ما بنامش، بيحصل لي هبوط كده. فما علينا. انا صحيت بقى وصحيت ياسمين كده، قلت لها قومي نطلعي الطاقه السلبيه اللي في البيت، حرام عليكي. بابا ما كانش موجود النهارده طول اليوم كده، ما جاش الا على الساعه 9 كده بالليل. قومي نروق ونرش ملح كده في الشقه، نطلع الطاقه السلبيه اللي في البيت دي. وقومي اطلعي من اوضتك كده وانا اطلع من الاوضه، لان طول ما احنا قاعدين كده كل واحد في اوضه بتحسوا ان برضك البيت بيبقى ساكت كده، والبيت بيبقى وسوس. فتحنا الانوار كلها بتاعت الشقه، وقالت لي يا ماما طب احنا جعانين. عملت فول كده وقطعت عليه طماطميه وبتاع، ورحت عامله لها سندوتش كده، وعامله لنفسي سندوتش عشان نقدر نشتغل بس. فانا كنت عامل الصراحه، كنت هنضف اوضه النوم في الفيديو ده الصراحه، بس جوزي جه على غفله، فما عرفتش. طبعا هو ده بيخش ينام وما بعرفش ان انا يعني اشتغل وهو موجود. فما علينا. قالت لي طب انا هعمل ريسبشن وكده، وانتي ابتدي في الاكل، عشان الاكل ايه، كانت عايزه تهاني محشي. ف يعني انا مش عارفه، بقول لكم كل فيديو اعمل لكم محشي كده، فانا عارفه ان انا زهقتكم المحشي. فما علينا، قلت عشان اراضيها وكده، هي مش بيهمها ولا لحمه ولا فراخ ولا اي حاجه، المهم ان هي تاكل حاجه يعني على نفسها. قلت لها طب يا ياسمين نعمل صينيه بطاطس كده وحبه رز ولا اي حاجه كده سريعه؟ قالت لي لا يا ماما محشي. قلت لها عشان يعني اعرف اشتغل معاكي. قالت لي لا يا ماما محشي. قلت لها محشي. طلعت من عندي، اللهم صل على النبي، كيس طماطم كده ببقى مصلصاها يعني في الفريزر، وعندي بتاع الشبت والبقدونس بردك ببقى مقطعاه كده ومخزناه. هوريهولكوا دلوقتي. بينفع في الازمات اللي زي كده، تكوني مستعجله. هو المفروض ان انت وانت بتنضفي ما تعمليش محشي خالص نهائيا، بس احنا شغالين كده بالعكس، عارفين اللي هو ودنك منين يا جحا. طلعت لها كيس شوربه كده وانا بحشي المحشي، قلت لها حطيه على النار، راحت مطلعه كيس غيره من الفريزر. قالت لي ما شفتوش يا ماما. فقلت مش مشكله، عملت يا دوبك صفرت البصله كده بحبه زيت. وجوزي وهو طالع قلت له يجيب صلصه، ويجيب بتاع ده مرقه دجاج اللي بتاع. حسيت ان الصلصه فاتحه كده. بصوا بقى، هو ده اللي بتاع الشبت والبقدونس. لما جوزي كان بيجيب لي كتير جدا فبستحرم ارميه، فبروح مقطعاه كده حتت صغيره، بس هو باين لكم ان هو في الكاميرا ان هو حتت كبيره، بس لا، ده هو بيتقطع حتت صغيره كده، وتشال ايه بعد ما تغسليه كويس طبعا بالخل، وتنقعيه شويه كتار عشان خاطر بيبقى فيه طينه كتير. فبنقعه كده شويه كتار، وبعدين بقى بروح مقطعه بالمقص، واروح مخزناه في الفريزر. بيطلع زي ما انتم ما شايفين كده، يا دوبك تطلعوا. اوعوا تسيحوه، اوعوا تفكوه كده قبل ما تحطوه في الصلصه، لا تطلعوه من الفريزر على الصلصه على طول.
هو والفلفل الالوان والحاجات اللي هي بتبقى فروزن دي يعني. فحطيته على طول على الصلصه بتاعتي، ورحت عامله بقى غسلت بتاع الرز بتاعي وكده، وبدات انا احشي في المحشي وهي كانت شغاله بره. طبعا عمال بقى اتبرطم وكده عشان خاطر شغاله لوحدها، بس ربنا يقويها. قلت لها يعني انت اعملي بس حاجه واحده في الشقه، وانا ايه لو وريتكم المطبخ كان فل قشطه. فقلت لها بص شايفه المطبخ عامل ازاي، انا هعمل انا المطبخ وهعمل انا اوضتي وهعمل الحمام وهعمل الاوضه بتاعه الليفينج. بصوا الشقه اتفتحت عليا فتحه العيد كده. دي بقى حبه صلصه كده اتفضلوا عندي من الصلصه، عشان عملت حبه على قدنا كده. انا قلت يعني باباها مش جاي بس هو ما اكلش من الاكل يعني، فعملت حبه على قدنا وهي يعني عشان هي مش بتحب الاكل بايت. عملت طبق صغير كده بسرعه بسرعه، ورحت حاطه معلقه صلصه في الشوربه، وحطيت مرقه دجاج. وتبلت الشوربه بتاعتي برضك، بتبقى عايزه تتبل تاني عشان تبقى حقيقه يعني، وتحقق المحشي بتاعك. بس فاقول لكم بقى النوم بتاعي ده هو اللي مدمر الدنيا، وتعب لي نفسيتي وجايب لي اكتئاب، وعايزه اعدل نومي ومش عارفه خالص. فقولوا لي حل كده، اعمل ايه مش عارفه. ده بقى بتاع اناناس كده، مش عارفه ولا اسمه كانتالوب ولا ايه. بابا كان جايب اتنين كده، هو قطع واحده اكلها يعني ونام وانا وياسمين قالت لي يا ماما، واحنا بنروق كده قالت لي اعملي قطعي التانية يعني وكده. اكلت منه حبه وحطينا الباقي في التلاجة، بس كان سكر، كان طعمه عسل. بس ست هاني بقى راحت نقله لي بتاع الديسبنسر بتاع الميه ده، قالت لي لا احنا عايزين نغير وكده. هي دايما بتحب ان هي تغير كل ما تيجي تروق وكده، بتحب تغير مكان حاجه يعني، تحس ان هي عملت حاجه منجزه يعني. كتر خيرها الصراحه، روقت بتاعها ترويقه حلوه وزقت الكنب وعملت بصوا، بتحسوا بقى بطاقه عكس كده خالص بقى، عكس ما انتوا تبقوا قاعدين كده وما بتعملوش حاجه. بقول لها مش انت طلعتي الطاقه السلبيه اللي جوه جسمك يا ياسمين؟ قالت لي اه طبعا. بس قالت لي تعبت قوي. مسكت بقى الرخامه دي بتاعه السفره دي، يعني نضفتها كده. بس انا عدت عليها تاني عشان كانت حاطه عليها الكراسي وبتاع، ومسكت الكراسي من الجناب كده برضك، عملتها هي من فوق، ورحت انا ماسكاها من الجناب كده يعني عملتها بقماشه مبلوله كده. وحسينا بقى بفرق، بس الدنيا بقى مدعوكه يعني ايه، احنا نضفنا الريسبشن بس مخليه للشقه كلها ايه، قشطه كده فل. لو فتحت لكم الكاميرا كده ووريت لكم عملت لي ايه في الشقه كلها مش هتصدقوا. فمش مشكلة، هي أهم حاجة عملت الحاجة الصعبة وكده. بتاع الريسبشن ده تقيل على قلبي، ومش بحب انضفه خالص دون عن بقية الشقة، مش عارفة ليه. اوضتي بحب انضفها والاوضه بتاعه الليفينج وكله، بس بتاع الريسبشن بالذات مش عارفه بتعب منه ليه. بصوا دي بقى اللي بتاع الصينيه اللي كانت فوق الديب فريزر، مسكتها غسلتها على الحوض كده بردك، والفانوس ده مسكته ونضفته. ويعني هي كانت في الوقت ده بقى كانت بتعمل المطبخ، كانت بتمسح المطبخ. قالت لي المطبخ يا ماما ما ينفعش فيه الا شرشوبه خالص، عايز لو مثلا انا عايز يدلق في ميه كده. مسكت حله كده وقعدت تدلق فيه ميه، وخليته بقى غرقان ميه كده. وراحت شايله الفرق اللي هي السجاده بتاعت الطرقه، وراحت مسوحه بقى ميه جامد كده في الطرقه وفي المطبخ. هوريكم دلوقتي، خلت الدنيا يعني ما شاء الله ريحه النظافه جميله جدا، وبتدي بقى انطباع كده حلو، وبتدي طاقه حلوه جدا في جسمك وطاقه في البيت. بس بقى يعني بتاع الريسبشن قالت لي يا ماما مش وسخ، بس كان مغبر كده، كان مليان تراب. فقلت لها معلش عشان خاطر انا بس ايه، بيبقى باباكي فاتح الشباك بتاع الريسبشن ده على طول فبيدخل لي تراب، لكن هو مش وسخ خالص، ما كانش فيه اي حاجه وسخه، هو بس مجرد تراب. بصوا التراب عامل ازاي. والمطبخ ده على طول انا بمسحه كده يعني بالشرشوبه كده بعد ما بخلص، بس برضك بيبقى في امر ما يسلمش، برضك بينزل تحت الترابيزات في حاجات كده. بس وهي جت بقى جايه على الدواء بتاع النمل اللي انا حاطاه في البخاخه، وفكرت ان هو معطر. قلت لها لا، صوتت لها قلت لها ده مش معطر يا ياسمين، مش تساليني طيب. راحت قالت لي امال ايه طيب؟ قلت لها لا ده مش معطر، ده دواء النمل. مسكت بتاع ده، البخور ده ريحته حلوه قوي. فرحت ماسكاه فاتحاه كده والبتاع ده برضه كانت اتدلقت فيه ميه كتير كده، بس عشان بنروح وبنيجي فرحت ماسكه الشرشوبه بتاعتي، ورحت ماسحاها بالشرشوبه كده، قلت عشان ايه ما يبلبطش الدنيا بره يعني. ومسكت برضك تحت ترابيزه المطبخ، حطيت الشرشوبه تحتها كده عشان خاطر لو ميه راكنه تحت او حاجه. هي قالت لي انا دلقتي تحت الترابيزات ميه كتير، شالت الحاجه كلها اللي تحت الترابيزات وكده، ودلقت ميه تحتها. كتر خيرها، هي انجزتني النهارده. وانا الصراحه يعني قلت لها ارتاح شويه بس، واسجل بتاع الصوت على الصوره ومنتج لكم الفيديو، وبعدين اللهم صل على النبي انزله لكم، وبعدين انا ابدا بقى اشمر كمامي واعمل المعركه اللي في البيت. هي خلت لي بتاع المطبخ عايز طبعا المواعين تتغسل والترابيزات
فالصراحة أصعب حاجة عندي، وعارفين أعمل كل حاجة، بس أصعب حاجة عندي أمّا آجي ألبس وإيه وأقف قدّام الكاميرا كده، دي اللقطة دي بالذات باقعد أعمل لها ألف حساب، فشجعوني كده عشان خاطر إيه، عشان خاطر أقدر أكمل لكم الفيديو الجاي. واللي دخلوا بتاع الفيديوهات بتاعتي جديدة ربنا يخليهم ليا يا رب، ما تحرمش منهم، بس تشجعيني كده بكلمة حلوة تشجعني يعني أعرف أنزل الحاجة الباقية. بس تعالوا كلوا معايا محشي.